اسأل اي حد عربي مغترب بره بلده ايه اكتر شهر نفسك فيه تكون في بلدك، هيقولك شهر رمضان. انا بالنسبة لي شهر رمضان من اكتر الشهور اللي فعلا بحس فيها بغربة، وبحس ان مصر وحشاني. What's happening tomorrow? Egypt! انا بقالي بالظبط لو هعد السنين بقالي 8 سنين منزلتش مصر في رمضان. من سنة 2013 كان اخر رمضان ليا في مصر، ومن ساعتها كل سنة نفسي ابقى انزل رمضان في مصر، ولكن الظروف ما بتسمحش، فبقضي رمضان في انجلترا. فالسنة دي قررت ان انا هقضي اول 3 اسابيع من رمضان في مصر. لما اعلنت ان انا نازل مصر كذا حد سألني انت ازاي اصلا مسافر بره انجلترا، وانجلترا منع السفر دلوقتي لاي حد وفي غرامه وكده. وفعلا انجلترا منع السفر، محدش يقدر يخرج الا لو معاك عذر، مثلا ان انت شغلك اصلا بره انجلترا، في مثلا حاله وفاه، او يعني في حاجات كده ظروف معينه. فانا طبعا عشان شغلي اصلا على السوشيال ميديا والاساس اصلا من مصر، فطبعا سمحوا لي ان انا اسافر. جبت يعني جواب وحاجات كده وبتاع، فعشان كده متاح لنا السفر، فيلا بينا على مصر. الاولاد لسه النهارده اول يوم يشوفوا فيه الشقه. وصلنا مصر وبدأ رمضان، وكل تفصيلة صغيرة كنت فعلا بحس بيها وبتفرق معايا جدا. اكتر حاجة كانت بتوحشني في رمضان وانا في الغربة هي لمة العيلة على السفرة اول يوم رمضان. اللهم اني لك صمت وعلى رزقك افطرت وبك امنت وعليك توكلت، ذهب الظمأ طلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله. ان انت تخرج تروح لاهلك، تتقابلوا في اي بيت من البيوت، تقعدوا مع بعض على السفرة او على الطبلية او على الارض وتقعدوا تاكلوا مع بعض، دي كانت من اكتر الحاجات اللي فعلا كانت بتلمسني جدا، وكنت بحس بيها ان انا وحشاني اول حاجة دي. يعني دايما بحاول ان انا الم اولادي على السفرة في رمضان. بنحاول نتجمع حتى لو الصغيرين مش صايمين، كنا يعني بنقعد كلنا مع بعض عشان اعوض الاحساس ده، اعوض احساس الاهل مع بعض ساعة الفطار. في بقى ايام زي النهارده كده تبقى انت نفسك مش طالبه معاك تقعد تتسحر سحور تقليدي، فعادي جدا ممكن تروح اي محل بيتزا، اي محل برجر، اي محل اي حاجه، لان كل المحلات فاتحه، وتجيب سحور وتتسحر. ودي حلاوه مصر والله العظيم. بره بقى تعرف تعمل كده؟ اوعى، مفيش حاجه فاتحه اصلا. بالليل الوقت اللي هو وقت السحور ده الساعه 1 و2 مش هتلاقي مثلا غير السوبر ماركت اللي فاتح، لكن محلات الاكل محدش بيبقى شغال. الاذان اللي بيدن ساعة كل صلاة اللي بره ما بتسمعوش، صلاة التراويح، الروحانيات اللي موجودة في رمضان اللي بره اصلا مش موجودة، كانت فعلا وحشاني في رمضان. شهر الصوم مرحب مرحب مرحب. والله في رمضان يعني بتبقى خير كتير قوي قوي قوي. الناس بتصلي والناس وشهر كريم والناس بتحب بعض وبتقرب على بعض يعني، وده بيتعزم عند ده، حاجه جميله كده يعني متعودين عليها من صغرنا. في رمضان بيبقى الخير كتير قوي، في الشوارع، في البيوت، في اي حته تمشي تلاقي خير كتير قوي في رمضان بالذات. الزينة والألوان والأنوار والفرحة اللي موجودة في شوارع مصر اللي بتحسسك إن رمضان فعلا جه. الشباب دي شكلها كده بتعلق الزينة. يا رجالة، ايه اخبار الزينة؟ ها؟ زي الفل. شد يا عمر. كل شارع في مصر الناس بتحتفل بطريقه مختلفه، يعني تحس ان كل شارع كده بيبقى متزين بطريقه خاصه. هنا في الحدائق الشباب قرروا ان هم يعملوا حاجه في رمضان ده مختلفه تماما.
فكره تزيين الحاره دي بقى كانت فكره لؤي. جات لك منين بقى فكره ان انت تعمل حاره ازرق واشكال والوان ورسومات؟ انا اصلا متزوج من المغرب، وكنت مقيم هناك فتره يعني. تمام. فانا سمعت هناك عن مدينه اسمها شفشاون، دي موحده الالوان، فانا الفكره عجبتني جدا يعني. انا عارف ان هنا عندنا في النوبه برضو بيعملوا ديزاينات جميله جدا. فانت قلت يعني السنه دي بقى الزينه تبقى الوان؟ الزينه تبقى الوان، وبعدين بقى نحافظ عليها يعني تقعد معانا فتره، والموضوع عجب الناس جدا جدا. ويعني نزل رئيس الحي وعضو مجلس الشعب، والناس هنا بقى عندنا زوار كتير يعني، اتقلب مزار سياحي. فين بقى الشباب اللي ساعدوا في هذه العمليه؟ مين اللي ساعد؟ عندنا عم سامي، ده كان استشاري كبير جدا، وواقف بقى معانا هو واحمد منصور، بس هو حاليا في العمل. في عماد وحسام ومروان ومحمد عزت ومحمد فريد وعادل جابر وماجد، عاملين شغل عالي. تسلم ايديك والله، يعني كل شباب الحاره، كل الرجاله دي. وما شاء الله اكتشفت ان الشارع كله فيه مواهب كتير جدا في الموضوع ده، والحمد لله يعني عملنا تيم ورك محترم، اللي قائم بالدهانات، اللي قائم بالخط، اللي قائم بالالوان، بالنظافه، الكلام ده كله. اللم مع الصحاب والخروج بالليل والقعدات واللعب والكوره والكلام ده كله، الحاجات البسيطه قوي دي بتفرق جدا مع حد مغترب وجه يعيش رمضان في مصر. من الحاجات اللي انا يمكن ما بلاقيهاش بره او مش موجوده اصلا، فكره السحور بره. اخرنا بنسحر في البيت، لكن تخرج مع اصحابك وتتقابلوا مش عارف ايه وتتسحروا بره وتعيشوا الجو الرمضاني ده اصلا مش موجود. انت بتاعك ايه؟ ده زيت زيتون، والتاني زيت حار. ازاي بقى نفرق بين زيت الزيتون وزيت الحار؟ بص يعني قول هتاخد واحده من هنا. تمام؟ ايه بقى؟ هقول تقول لي ايه؟ المفروض تقول لي دلوقتي. هاخد الثانيه. ماشي، تاخد الثانيه بس خلاص. انت الراجل بقى. رمضان موجود في مصر وموجود في انجلترا وموجود في كل حته، بس رمضان اللي هتعيشه في مصر مش هتعيشه في اي حته. احنا هنا في وادي حوف النهارده الحاج هاني. وايه ده بقى حاج هاني؟ ده تمر هندي بنعمله كل سنه. تمام. بنوزعه لله كده للجماعه الصايمين وهم معديين في الشارع، بنعبي كده اكياس وكوبايات ونوزع لله يعني. ودي حاجه من الحاجات اللي يعني في مصر بس، يعني نادرا ما فيش بره الكلام ده. يعني هتبقى مثلا ماشي بره ساعه الفطار عادي، ما حدش هيوزع عليك حاجه. لكن هنا حته فضل افطار الصائم، وان ناس كتيره جدا بتسعى وان هي بتحاول ان هي تعمل حاجه زي كده، بتبقى حاجه جميله جدا. كل سنه وانت طيب. انت طيب. منور عليك يا اسطوره، كل سنه وانت طيبين. طيب الله يخليك. بعض الاجانب ممكن يشوفوا ده في الشارع يفتكروا ان الناس دي واقفه بتبيع. يعني انا فاكر مره، اعتقد اول مره مراتي تشوف حد بيوزع اكل في الشارع قبل الفطار كانت مستغربه، بتقول يعني الناس دي بتبيع دي ولا ايه؟ قلت لها لا، يعني دي الناس بتحاول ان هي تاخد ثواب ان هي تفطر صائم قبل الفطار. انا مبسوط ان انا بقضي رمضان في مصر، ومبسوط ان انا اولادي بالنسبه ليهم ده برضو اول رمضان في مصر، بيعيشوا تجربه مختلفه، حاسين احاسيس مختلفه تماما، شايفين تجارب اول مره بالنسبه لهم، حاسين ان الشهر ده مختلف تماما عن اي شهر هم قضوه في مصر. ان شاء الله باذن الله تجربه عمرهم ما هينسوها، واتمنى طبعا ان انا كل سنه ان شاء الله اكون موجود في مصر في رمضان. يا رب تكونوا انتوا كمان مستمتعين برمضان. وطبعا لكل واحد مغترب، انا يعني معلش انا عارف ان الفيديو ده جالكم على الجرح، بس حاولوا يعني كل واحد يحاول كده ينزل في رمضان على قد ما يقدر. انتظروا ان شاء الله فيديوهين او 3 كمان من مصر في الفتره اللي انا قاعد فيها، وبعد كده هنرجع تاني نكمل من انجلترا ان شاء الله. اشوفكم الفيديو اللي جاي، الجمعة اللي جاية، الفيديو اللي جاي، او ممكن قبل الجمعة. السلام عليكم.
وجه يا ولاد